سبحان الله، مصائب قوم عند قوم فوائده، دي حقيقة. لك أن تتخيل إن تصريحات وتلسين رئيس البنك الأهلي على النادي الأهلي وجمهوره أكتر حد مستفيد منه هو النادي الأهلي. تقول لي إزاي يا أبو علي؟ أقول لك صلي على حبيبك النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، واللايك والشير والمتابعة، وأنا هقول لك إزاي. رئيس البنك الأهلي في الفترة الأخيرة طلعت تسريبات إن هو بسبب زملكاويته، ودي حاجة هو حر فيها، بس أنا بشوف من وجهة نظري إن أي رئيس مؤسسة ما ينفعش يطلع يعلن انتماءاته غير للمؤسسة بتاعته بالتحديد في العلن. بمعنى، ما ينفعش رئيس نادي بتروجيت يطلع يقول انا اهلاوي، ما ينفعش رئيس نادي انبي يطلع يقول انا زملكاوي، ما ينفعش يطلع رئيس البنك الاهلي يقول انا زملكاوي، ما ينفعش اصلا يكون حد عارف انتمائك الشخصي انت ايه، لان انت راجل بتحمل اسم مؤسسة وبتتحدث باسم مؤسسة وتصريحاتك بتطلع على اسم مؤسسة. بس ما علينا، مش ده موضوعنا. الاهلي مستفيد ازاي يا ابو علي؟ اقول لك انا. الاهلي طلعت اخبار ان الراجل اللي عمل التصريحات دي هو اكتر حد، بحكم ان هو رئيس النادي البنك الاهلي، معطل صفقة الجزار ومعطل صفقة اسامة فيصل وصفقة انتقالهم للنادي الاهلي، لان اللعيبة دي عقودها لسه سارية في نادي البنك الاهلي، فبالتالي الادارة لازم تكون موافقة. فبالتالي الراجل ده بحكم زملكاويته كان طلع تسريبات واشاعات ان هو اللي معطل الصفقات. انا كاهلاوي دلوقتي الطبيعي ان انا اصدق الكلام ده. فانا عندي ليه بصراحه، هو صعبان عليا. انت حطيت نفسك تحت ضغط كبير جدا، انت كنت في غنى عنه، كنت في غنى عنه. ولما طلعت وقلت انا ما كنتش اعرف ان انا بتصور، دي في حد ذاتها كارثه. يعني ايه ما تعرفش ان انت تتصور؟ انت راجل بتدير مؤسسه من اكبر المؤسسات في الجمهوريه، ويمكن من اكبر المؤسسات في الشرق الاوسط، وفي مؤسسات تطلع تلسن عليها، انما مؤسسه زي مؤسسه النادي الاهلي انت عديت كل الخطوط الحمراء انك تطلع تلسن على جمهور النادي الاهلي. فانا بصراحه مشفق عليك، وحطيت نفسك تحت ضغط كبير جدا. وانا بقول لكم ان الاهلي هيعوزوا من النادي البنك الاهلي من صفقات او انتقالات، هيكون عند الاهلي من قبل ما يطلبوا، وخليكم فاكرين كلامي.